محمد رسول الله سيد الاولين سيد الاخرين سيد الزاهرين سيد الباطنين سيد المصلين سيد الراكعين سيد العابدين سيد العارفين سيد العابدين سيد العارفين سيد المصلين ترى كل انسان ملهي بمحبته فكل وليله وصاحب لائي محمد صلى الله عليه وسلم رسول محمد صلى الله عليه وسلم تبصروا عمرنا وسيلتك صلى يا رسول الله صلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حبيب الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله احمد فوق ذا اذا سئمنكم خيرا لم ينعن يزا بديء سجايا فهو بذل ولا اذى ومن ولا من وتقوا ولا قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى النبي محمد المصطفى وصفوا من اجل قرباه والله اكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليلة مسراه والله أكرمه للناس أجمعين ختم الرسالة ما أغلى وأعلاه فديناه النبي محمد فديناه